السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي دايرين مع الصحه؟ كنتمنى تكونوا مزيانين ان شاء الله. اليوم اخوتي غنوجد معكم واحد العصير اللي كيجي زوين بزاف وكيجي منعش بزاف. المهم اختي، هنايا عندي جوج برتقالات راني قشرتهم وقطعت منهم وحيد منهم البذور، وعندي واحد الليمونه بالقشور ديالها حامضه، بالقشور ديالها كنخليها بعد ما حيت منها عاوتاني البذور. وعندي هنايا تفاح، المهم اللي كان عندكم تفاحه ولا بنانه كيبقى اختياري اللي كان عندكم في الدار. وعندي هنايا في الطحانه راني درت 7 المعالق ديال السكر، نتوما كيبقى السكر على حساب الذوق ديالكم اللي بغيتو نتوما. المهم اختي غنشد هاد المكونات ديالنا، غنديرها في الطحان. هانتوما خوتي، وهنايا البنات راني عندي الماء، انا غادي نعمر الطحانه ديالي كامله. المهم هاد المكونات راه كيعطيو تقريبا يطرد العصير ولا اكثر، كيعطي واحد الكميه مزيانه وكيجي زوين البنات، كيجيو غزال. هانتوما كيف ما تشوفون كنعمر الطحانه ديالي، من بعد ما غنطحنها نرجع معاكم اخوتي. من بعد ما طحنت داك العصير ديالي هنا غنشد واحد الصفاي وغادي نصفيه. هانت انا نمشي مع بهاد الطريقه تنساليه كامل، راه كيجي زوين كيجي غزال. هانتوما هنايا من بعد ما تشوفوا باقي لكم هذا وباقي فيه العصير، غتجيو هنا غتزيدو تخويو شويه د الماء بحال هكا باش يتصفى معكم كامل ما يبقاش. هانتوما خوتي، من بعد ما ساليت العصير ديالي هانتوما كيفاش جا، راه كيجي زوين بزاف، كيجي ثقيل، راه ما كيجيش خفيف ولا هادي، راه كيجي ثقيل وغزال. هانتوما بالصحه والراحه.